السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية طيبة لمتابعينا وقرائنا الكرام. في هذه الإطلالة التحليلية التي نفتح فيها ملفا كرويا شائكا يمس جوهر الأداء التقني والتكتيكي للمنتخب الوطني المغربي تحت قيادة المدرب وليد الركراكي. موضوعنا اليوم ليس عاطفيا ولا انطباعيا، بل قراءة رقمية وفنية لظاهرة باتت تتكرر. لاعبون يتوهجون مع أنديتهم ويتراجع بريقهم حين يرتدون قميص المنتخب الأول. بين التألق الأوروبي والانكماش الدولي تبرز حالتان واضحتان: عبد الصمد الزلزولي وإسماعيل الصيباري. مقدمة الظاهرة: تناقض يفرض الأسئلة. لم يعد خافيا أن عددا من الدوليين المغاربة يقدمون مستويات مبهرة رفقة أنديتهم في أوروبا، سواء في الدوريات الكبرى أو في المسابقات القارية، غير أن الأداء ذاته لا يظهر بالحدة نفسها داخل المنتخب الأول. المفارقة لا تتعلق بلاعب واحد أو مركز محدد، بل أصبحت نمطا يتكرر. المدرب نفسه أقر في إحدى خرجاته الإعلامية بعجزه عن تفسير هذه الظاهرة، متسائلا عما إذا كانت مرتبطة بأجواء المعسكر أو بالضغط الجماهيري أو بعوامل نفسية وتكتيكية أعمق. لكن الأرقام حين تستحضر تصبح أبلغ من كل توصيف. عبد الصمد الزلزولي، جناح يزدهر خارج النسق. يعد عبد الصمد الزلزولي أحد خريجي مدرسة برشلونة، وقد برز بشكل لافت مع ريال بيتيس، حيث تحول إلى عنصر حاسم في المنظومة الهجومية للفريق الأندلسي. سرعة، جرأة في المواجهات الفردية، ومساهمات تهديفية مؤثرة. وعلى مستوى المنتخب الأولمبي كان أحد أبرز نجوم دورة كرة القدم في الألعاب الأولمبية باريس 2024، حيث سجل وصنع وكان عنصرا حاسما في مشوار المنتخب إلى جانب أشرف حكيمي وسفيان رحيمي. كما تألق سابقا في كأس إفريقيا لأقل من 23 سنة تحت إشراف عصام الشرعي، وتوج هدافا للبطولة. لكن مع المنتخب الأول تحت قيادة الركراكي تبدو الصورة أقل إشراقا: أرقام محدودة، تأثير متذبذب، وأداء لا يعكس النسخة الأوروبية أو الأولمبية للاعب. السؤال هنا: هل المشكلة في اللاعب أم في السياق الذي يوضع فيه؟ الزلزولي جناح يحتاج مساحة، يحتاج واحدا ضد واحد، يحتاج حرية في اتخاذ القرار. حين يقيد داخل منظومة صارمة أو يطلب منه أداء أدوار دفاعية مضاعفة يفقد جزءا من عفويته الإبداعية. إسماعيل الصيباري، ماكينة تهديفية تبحث عن موقع. أما إسماعيل الصيباري فقصته أكثر حدة من حيث التناقض. مع PSV أيندهوفن أصبح أحد أعمدة الفريق، أرقام تهديفية مرتفعة في الدوري الهولندي ومساهمات مباشرة في دوري أبطال أوروبا. سجل أمام كبار القارة وأثبت أنه لاعب صندوق بامتياز، يجيد التمركز والتسديد والتحرك بين الخطوط. في المقابل مع المنتخب الأول ظل حضوره باهتا نسبيا. شارك في كأس إفريقيا الأخيرة دون أن يفرض نفسه كعنصر حاسم، أحيانا استخدم في الأطراف وأحيانا كلاعب وسط متأخر، بينما جوهر قوته يكمن في اللعب خلف المهاجم أو كمهاجم ثان. إنه لاعب يحتاج إلى وضوح مركزه. حين يستعمل خارج تخصصه تنخفض مردوديته بطبيعة الحال. المنظومة أم الفرد؟ قراءة في جوهر الإشكال. عند تحليل الحالتين تبرز 3 فرضيات رئيسية. إشكال التوظيف التكتيكي: كلا اللاعبين يقدمان أفضل مستوياتهما حين يمنحان أدوارا واضحة تتناسب مع خصائصهما. في الأندية الأدوار محددة بدقة، والمساحات محسوبة، والحركة منظمة. أما في المنتخب فيبدو أن التوازن الدفاعي أحيانا يطغى على تحرير الطاقات الهجومية. فلسفة اللعب المحافظة: المنتخب المغربي تحت قيادة الركراكي حقق إنجازا تاريخيا في كأس العالم 2022 بالانضباط الدفاعي والواقعية التكتيكية، غير أن البناء الهجومي ظل محدود التنوع، يعتمد على التحولات السريعة أكثر من البناء المركب. هذا الأسلوب لا يخدم بالضرورة لاعبين يحتاجون إلى كثافة هجومية ومساحات متقدمة. الضغط النفسي والجماهيري: قميص المنتخب له رمزية خاصة، بعض اللاعبين يتحررون معه والآخرون يتأثرون بثقله،
لكن حين تتكرر الحالة مع أكثر من اسم يصبح العامل النفسي وحده تفسيرا غير كاف. أرقام لا يمكن تجاهلها. الصباري يملك حصيلة تهديفية أوروبية تضعه ضمن أبرز المغاربة في دور الأبطال، متقدما على أسماء لعبت لسنوات طويلة في المسابقة. الزلزولي كان عنصرا حاسما في بطولات الفئات السنية والأولمبياد، بينما لم تتجاوز مساهماته مع المنتخب الأول سقف التوقعات. المفارقة هنا ليست هامشية، بل واضحة إحصائيا وفنيا. هل الخلل في اللاعبين؟ لو كان الإشكال فرديا لقلنا إن اللاعب لم ينضج بعد أو لم يتأقلم، لكن حين تتكرر الحالة مع أكثر من اسم يصبح النقاش أعمق من مجرد تذبذب مستوى. كرة القدم الحديثة تقوم على استخراج أفضل ما في اللاعب، لا على إدماجه قسرا في قالب جامد. المدرب الناجح هو من يكيف المنظومة على خصائص عناصره، لا العكس. خاتمة: بين الواقعية والطموح. لا أحد يجادل في قيمة ما حققه وليد الركراكي مع المنتخب الوطني، ولا في صعوبة المحافظة على توازن فريق بلغ نصف نهائي المونديال، غير أن المرحلة المقبلة تتطلب تطويرا هجوميا يتماشى مع الطاقات المتفجرة في أوروبا. الزلزولي والصباري ليس استثناء، بل نموذجا لملف أكبر عنوانه: كيف نحول التألق الفردي في الأندية إلى فعالية جماعية داخل المنتخب؟ الجواب لا يكمن في التشكيك ولا في التبرير، بل في مراجعة فلسفية هادئة تعيد النظر في التوظيف والأدوار والتحرر الهجومي. فالمواهب موجودة، الأرقام شاهدة، ويبقى التحدي في كيفية استثمارها. غير أن الإشكال لا يقف عند الأجنحة أو المهاجمين. الخلل الأعمق يكمن في منطقة الربط، في قلب الوسط. عمران لوزة، عودة الرقم 7 بروح جديدة. عمران لوزة ليس اسما جديدا على الجمهور المغربي، برز في عهد وحيد خليلوفيتش، حتى أنه حمل الرقم 7 في فترة حساسة شهدت توتر العلاقة مع حكيم زياش آنذاك. شارك في كأس إفريقيا في الكاميرون، وارتبط اسمه بلقطة الكرة العرضية أمام مصر في اللحظات الأخيرة التي تحولت إلى مرتدة قاتلة. بعدها ومع مجيء الركراتي لعب مباراتين فقط قبل أن يغيب عن المشهد ضمن عملية غربلة أعادت الاعتماد على عمود مونديال كأس العالم 2022. لكن اليوم المعطيات تغيرت. لوزة يقدم أرقاما قوية في إنجلترا، وإن لم يكن في البريمير ليج تحديدا، وهناك حديث عن اهتمام أندية كبيرة بخدماته، من بينها نيوكاسل يونايتد، النادي الذي أرهق كبار القارة أوروبيا في الفترة الأخيرة. الأرقام تشير إلى مساهمات تهديفية معتبرة، سواء عبر التسجيل أو الصناعة، بالإضافة إلى عنصر مهم: الانسجام الفني مع عناصر صاعدة مثل عثمان معمة. أزمة الربط من أوناحي إلى الفراغ. في كأس العالم شكل الثلاثي أوناحي وأمرابط وزياش محورا ديناميكيا متوازنا، لكن بعد المونديال ومع تراجع مستوى عز الدين أوناحي وتذبذب مردود بعض الأسماء، ظهر فراغ واضح في مركز اللاعب الفنان الذي يصنع الرابط بين الدفاع والهجوم. بلال الخنوس الذي كان متألقا أوروبيا لم يقدم النسخة المنتظرة في كأس إفريقيا الأخيرة، ما أثار تساؤلات في الإعلام الألماني حول الفارق بين نسخته في النادي ونسخته الدولية. هنا يبرز اسم لوزة كخيار يعيد التوازن، ليس باعتباره بديلا تقليديا، بل كحل تكتيكي يمنح المنتخب لاعبا يجيد التمرير العمودي، يمتلك رؤية لعب، قادر على تنفيذ الكرات الثابتة، يربط الخطوط بثلوسة. مرحلة ما بعد قطر، نهاية الجلباب القديم. الواقع الكروي يفرض سنة انتقالية. لا يمكن الاستمرار بالاعتماد المطلق على جيل المونديال دون ضخ دماء جديدة. التجديد ليس ترفا، بل ضرورة تنافسية. أسماء مثل نائل العناوي وشمس الدين الطالبي وأمين العدلي تؤكد أن الخزان البشري المغربي غني جدا، لكن التحدي يكمن في صياغة منظومة تستثمر هذه الطاقات بدل أن تقيدها. إذا أضفنا إليهم الزلزولي في الجهة اليسرى، والصباري كمهاجم ثان أو لاعب صندوق، ولوزة كلاعب ربط، والعناوي كقلب ارتكاز متقدم، فنحن أمام ملامح وسط ميدان قادر على اللعب بأسلوب استحواذي قريب من مدرسة لاروخا بدل الاكتفاء برد الفعل.
جوهر الإشكال فلسفة أم جرأة؟ المعضلة التي ناقشناها في الجزء الأول تعود لتفرض نفسها هنا. هل نحن أمام أزمة فلسفة لعب أم أمام تردد في منح الثقة الكاملة للأسماء الشابة؟ كرة القدم الحديثة لا تعترف بعامل السن بقدر ما تعترف بالكفاءة. أوروبا مليئة بأمثلة لاعبين في 17 و18 سنة يتحملون مسؤوليات كبرى، والمنتخب المغربي إن أراد الحفاظ على مكانته القارية والعالمية مطالب بإعادة تعريف هويته الهجومية وتحرير لاعبيه من القوالب الصارمة. خاتمة: بين الاستمرارية والتجديد. قصة الزلزول والصباري كشفت خلل التوظيف، وقصة عمران لوزة تفتح باب إعادة هيكلة الوسط. لسنا أمام أزمة مواهب، فالمواهب موجودة بوفرة، بل أمام اختبار